عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم محبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 588 في موضوع الصلاة الشيطانية للخلفاء الفاسقين في موضوعات الفتوحات. ونستكمل الحلقة الماضية، وكنا نتحدث عن استخدامهم مشيئة الرحمن في ظلمهم، إن ربنا شاء كذا، ربنا هو اللي هزم الناس دي، ربنا وهكذا. هنستكمل هذا. الإسراف في القتل الباغي ينسبونه إلى الله جل وعلا. يقول لك: وفتح الله المسلمون جور ثم استخر مدينتين وقتلوا ما شاء الله. يعني قتلوا كل الناس دي كلها، ده اللي ربنا شاءه. حتى في احتمال النصر والهزيمة يقول لك إيه؟ ذكر فتح قزون وزنجان، ولما سار المغيرة جريرا إلى همدان فتحها، سير البراء بن عازب في جيش إلى قزون وأمر رسول الله، فإن فتح الله عليه عنوة غزت ديلا منه. إن فتح الله عنوة يبقى بعد كده يطلع كذا. وكتب عمر بن الخطاب إلى سعد بن وقاص يقول له: إن هزم الله الفرس فاجعل القعقاع بين السواد والجبل. مش عارف إن هزم الله الفرس. وحتى استمرار القتال يقول لك ده أمر ربنا، ده إذن ربنا، ده مشيئة ربنا. يقول لك: وانشب نعمان القتال بعد حط الأثقال فاقتتلوا يوم الأربعاء ويوم الخميس والحرب بينهم سجال وحصر المسلمون وأقاموا عليهم ما شاء الله. يعني مدة الحصار اللي ربنا حددها عملوها. وفي الحصار يقول لك: ذكر فتح فسا، هي اسمها كده مش دعوه، ودار أبرج وخذ سريع بن زليم الديلمي فسا ودار أبرج حتى انتهى إلى عسكرهم فنزل وحاصرهم ما شاء الله. وحتى الصبر في قتالهم الباغي يقول لك ده من عند ربنا. يقول لك: وأفرغ الله الصبر عليهم إفراغا. يعني كل حاجة ربنا اللي بيعملها، إذا احنا هنلومهم ليه بقى؟ سبحان الله. ويقول لك: في ذكر فتح كرمان، ثم قضى سهيل بن عدي كرمان ولحقه، ثم قصد سهيل بن عدي كرمان ولحقه عبد الله بن عتبان ومقدمتهم كذا الى وحشد لهم اهل كرمان واستعان عليهم مش عارف ايه، فاقتتلوا في ادنى اراضيهم ففض الله تعالى المشركين واخذ المسلمون عليهم الطريق. فض الله تعالى، يعني ربنا اللي هزم المشركين. ورواية أنه كان أهل أسطخر حين أخذوا الطريق على المسلمين فجمعوا أهل فارس فجاءوا من كذا إلى كذا وقتلوا المشركين وعلى المشركين شارك فاقتتلوا ففتح الله على المسلمين وقتل المشركين. يعني ربنا اللي فتح على المسلمين وربنا اللي قتل المشركين. وأصاب المسلمين هم ما شاءوا، يعني من الغنائم. وفي رواية أن فاقتتلوا ففتح الله على المسلمين وقتل المشركين وأصاب المسلمون منهم ما شاءوا. هي نفس الرواية. طيب، وحتى الرأي الحربي لما واحد يقول لك أنا رأى كذا، يقول ده وحي من عند ربنا. يقول لك: وكان يوم عماس من أوله إلى آخره شديدا، العرب والعجم فيه سواء ومش عارف إيه كذا كذا. فيقول لك: فلولا أن الله ألهم القعقاع ما فعل في اليومين وإلا كسر ذلك المسلمين. يعني ربنا بقى اللي ألهم القعقاع، قال له: يا قعقاع روح اعمل كذا وسوي كذا. حتى السبي والسلب والنهب اللي بيعملوه، سبي النساء اغتصابهن، سبي الأطفال وكذا وكذا وكذا، الغنائم، كل ده اللي ربنا عمله. يقول سبحانه وتعالى يقول سبحانه وتعالى عن الفيء إن هو ما يفيء إلى بيت المال بدون قتال، فما أوجفتم عليه من خير ولا ركاب. ده في سورة الممتحنة، في سورة الحشر الآية 6. هم عملوا يحاربوا ويسبون النساء ويقتلون الرجال ويأخذون الأموال، ويقول لك دي فيء بالقتال. يقول لك دي فيء. يقول لك: ذكر فتح الري فانهزموا فقتلوا مقتلة عدوا بالقصب فيها. يعني مش كانوا بيعدوا الناس أفراد، لا، بالقصب. يعني إيه؟ بالك يجيبوا قصبة كده، دي 20 قصبة، يبقى القصبة فيها مثلا 10 تنفار. يقول لك: ووفاء الله على المسلمين بالري نحوا مما في المدائن. يبقى يعني ربنا بقى اللي أفاء على المسلمين، الفيء ده كله ربنا اللي بعته لهم زي ما حصل في المدائن. يقول لك: فأوثقوه واقتسموا ما أفاء الله عليهم فكان سهم الفارس
3000 وسهم الرجل 1000. يعني بيتكلم بقى عن الفيء اللي هم خدوه بعد لما قتلوا الناس فوزعوه، فكان الفارس اللي بيركب فرس ياخد 3000 دينار، والراجل اللي هو بيحارب على رجليه بياخد 1000 بس. ده كله بقى بمشيئة الله. يعني إذا هم أبرياء، ده ربنا اللي عامل كده. ده في نظري أفظع أنواع الكفر، أن تفعل كل هذا الشر وتقول ربنا اللي عامل كده. يعني افتراء بالكذب على ربنا جل وعلا. طبعا وهم يفعلون ذلك كانوا يؤدون الصلاة، هي الصلاة الشيطانية. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم الحصص القرآنية وفي قناة أهل القرآن موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.